السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شخباركم؟ طبعا قطعت عنكم فترة، صار لي هواي ما نزل فيديو بسبب مثل ما تعرفون مدارس وامتحانات عندي انا. ان شاء الله احاول بين فترة وفترة انزل لكم فيديو. حاليا انا مثل ما تعرفون قاطع الانترنت، ما عندي اشتراك، بس قاعد احاول افتح من الجيران او هاي. المهم، اليوم جايب لكم درس كيفية تحميل فيديو من الفيسبوك، طبعا من الويب مو من الهاتف المحمول. بعد ما تفتحون الفيديو ما تشوفون هيك. هسه هذا الفيديو وين نروح؟ طيب، فتح رابط في علامة تبيوب جديدة. روح هاي تشوفون هاي الفيديو، نروح نغير هنا عندنا، شوفوا نغير نعطيه هنا M، نحط enter، غير www dot، نحط بدلها M dot. انتظر ثواني. هذا الفيديو ما تشوفون الشغلة. هذا الفيديو نعطيه خيارات مثل ما تشوفون، أول مقطع الفيديو باسم حفظه مثل على ال desktop الصراحة save. بعد راح يبدأ عندك بالتحميل. شوفون على ما كمل التحميل راح اوقف الفيديو. بعد ما كمل التحميل مثل ما تشوفون، هسه نفتحه. هذا هو الفيديو بعد ما تحمل. نشوف. شكرا للمتابعة، وإن شاء الله أحاول، مثل ما قلت لكم أن أنزل لكم فيديوهات ودروس وشروحات بين فترة وفترة. مثل ما قلت لكم عندي دراسة السنة، عندي بكالوريا. أتمنى تدعوا لي. كان معكم عبد الله الغرابي، والسلام عليكم.